تعرف من هو أيقونة الخيانة في كرة القدم؟ لا، مش هذا أبو 10 شرائح. للأسف أنت كرياضي من الجيل الجديد تعرف كريستيانو، ميسي، منصة تبادل، هالاند، امبابي، بس ما تعرفش لاعبين جيل الأساطير مثل رونالدو، ريكيلمي، ريفالدو، أو إيفي. هذه شركة فخمة للاستديوهات وأجهزة الصوت والفيديو والعوازل، تعطيك أقوى الماركات وبأفضل الأسعار. روبرتو كارلوس، زيدان، كريسبو، مش الفحل الذي في بالك، المريسي، أول يمني وعربي يسجل بريال مدريد، جاسم يعقوب أسطورة الكويت، حسام حسن، ماجد عبد الله، أبو عماد. من هو هذا أبو عماد؟ وبنتكلم اليوم عن الجلاكتيكوس. شوفوا الاسم، لويس فيغو، أسطورة من أساطير البرتغال، ساحر أنيق في لعبه، برستيج في لمساته، لاعب صاحب ستايل، وبنفس الوقت أسطورة الخيانة في ملاعب الكرة. إيش قصته؟ الجلاكتيكوس معناها المجرات، هم لاعبين عالميين ذو شهرة طاغية، ضمهم الريال لتدعيم صفوفه. قل لي في التعليقات بكل صراحة إيش يسموك في الحارة. اسمه لويس فيليبي كايرو فيغو. ولد فيغو في حي المادا بلشبونة، وترعرع فيها وأكل من عصيدها وتنفس من ريحانها وشرب من نيلها. وأول فريق لعب له هو أوس باستياس وعمره 8 سنوات، ثم انتقل وعمره 11 سنة إلى أشبال سبورتينغ لشبونة للأكاديمية حقهم. مدربه كارلوس كيروش قال أنه كان متفوق على كل الأشبال تحت 16 سنة. صقلت موهبته وشارك بكأس العالم للناشئين باسكتلندا، وأخذ مع البرتغال المركز الثالث. ولفت الأنظار إليه وكان الناس يقولوا والله ما شاء الله عليه، لاعب كبير ما شاء الله، لاعب محترف ما شاء الله عليه. بعدها لفت الأنظار في نفس السنة لما أخذ كأس العالم للشباب في البطولة التي أقيمت في السعودية ثم في البرتغال عام 1991. لكن جماهير سبورتينغ بدأت تعرفه عام 91-92 شوية شوية، ورجع الماستر في الفريق وحمل شارة الكابتن عام 1994. عام 95 كان مقرر يروح الدوري الإيطالي، لكنه غلط وتعاقد مع يوفنتوس وبارما بنفس الوقت. يعني كل ما تعاقد مع فرق أكثر قصده إنه أفضل، يوقع فيه كل مكان، ما يقراش، قصده إنه كشف الراتب على طول يوقع. عفوا صديقي، دار إن إحنا دسنا على جرحك، لكن يعني استحمل. بعدها عاقبه الاتحاد الدولي بمنعه من اللعب للأندية الإيطالية لمدة عامين. انتقل بعدها لبرشلونة ب 1.9 مليون يورو، وتطور أداء فيغو بعد ما نقلها الهولندي الطائر الريد بول قصدي يوهان كرويف من الوسط إلى الجناح اليمين. تألق وصال وجال مع مدربين بعده، وحقق كأسين للدوري الإسباني وكأسين إسبانيا، ورفع كأس الكؤوس الأوروبية الذي هو دوري أبطال أوروبا أيام ما كان يسموه رئيس الوزراء وزير الوزراء وبشكدار وهذه الحاجات. وأخذ أفضل لاعب في أوروبا عام 2000. وبعد تألق فيغو مع برشلونة كان ريال مدريد نفسه يخطف فيغو وظل يتربص به، سياسة المجرات وظل يتربص به، وكان عقده على وشك الانتهاء فخطفه الريال ب60 مليون يورو. كان رقم قياسي وقتها، وراتب شهري نص مليون يورو لو هو في اليمن إنه بيبيع قات. وهنا بدأت قصة الخيانة الأعظم في تاريخ كرة القدم، الذي يعتبرها البرشاويين أعظم من خيانة مهند لعمه في مسلسل العشق المفقوع. تألق فيغو مع الريال وحصد الدوري في أول موسم له، وصل حامي، وبعدها أخذ معهم الشامبيونز ليج عام 2001-2002، وأخذ كأس السوبر الإسبانية وكأس الكونتيننتال. لو أنت رياضي جديد بيكون قصدك إنها عصير كوكتيل ولا مشكل، لكن هي بطولة تجمع بين بطل الشامبيونز ليج في أوروبا وبطل كأس ليبرتادورس في أمريكا الجنوبية. وأصبحت الآن كأس العالم للأندية بعد ضم أبطال القارات كلها لها، قارة آسيا وأفريقيا. وأخذ لقب أفضل لاعب في العالم لعام 2001، الشيء الذي خلى جماهير الكتلان في مبارياتهم مع الريال ترمي فيغو بالقوارير والمقذوفات، وكان لسان حالهم يقول لازم نطهرك من الخيانة يا ولدي. وأخيرا أخذ فيغو الدوري الإسباني مرة ثانية مع الريال، مما جعلها أفضل فترات فيغو الاحترافية. لكن دوام الحال من المحال، فقد نشب الخلاف بين مدرب الريال لوكسمبورغو، هذا أبوه كان يشتي ابنه يطلع أشقر سماه باسم دولة أوروبية لوكسمبورغ. فقد نشب الخلاف بين مدرب الريال لوكسمبورغو وفيغو بسبب جلوس الأخير في دكة البدلاء في المباريات الأخيرة، مما دفع مسؤولين النادي أن يقولوا لفيغو دور الأخ الثاني يا أخي بيطلع من البلاد وهو عايز يتزوج، الله يفتح عليك. كان مرجحا انتقاله لمانشستر أو لليوفي، لكنه فاجأهم بانتقاله لإنتر ميلان. أنا ما حدش يتوقعني. جماهير الإنتر استقبلته استقبال الأبطال، وبفضل مهاراته فقد حجز مكانا له في تشكيلة المدرب مانشيني. وقد نال فيغو كأس إيطاليا عام 2004-2005 والسوبر الإيطالية أمام اليوفي لنفس السنة، وكان له الدور الأعظم لتحقيق الدوري 2005-2006 لما فضح دور رئيس اليوفنتوس موجي. شوفوا شكل مافيا بالتلاعب في نتائج المباريات لما قال ما معه يدخل غرفة الحكم قبل المباراة يعلم الله إيش بيفعل. وبالفعل انكشف دور موجي بالتلاعب في المباريات، وأعطيت بطولة الدوري للإنتر، وهبط اليوفنتوس وأجر النادي قاعة عراس، وكانت حالته حالة. وحصل مع الإنتر أيضا على كأس السوبر لنفس السنة، وكان له دور بارز حيث لعب 120 دقيقة وحقق الفوز على روما بهدفه الحاسم بعدما كان روما متقدما ب3-0 يفوز الإنتر ب4-3، وكان له هدف
فيجو الفضل بالفوز بعدما شات الكرة بكل برستيج وفن وطرحها في الزاوية اليمنى للحارس، يعني حاجة ما فيش أروع منها، ويهدي الفوز للإنتر. وبعدها قدم فيجو أداءات باهتة واعتزل في عام 2008 بعد مسيرة حافلة بالإنجازات، وكانت حصيلته في مسيرته مع المنتخب كأسي عالم وبرونزية لفئات الناشئين والشباب وبرونزية يورو 2000. أما على صعيد الأندية 3 مرات دوري إسباني وبطولتين أبطال أوروبا، كأسين سوبر إسباني وكأس العالم للأندية، بطولتين سوبر إيطالية، كأس إيطاليا والدوري الإيطالي لمرة واحدة، وكأسين شاهي ومجموع. يا عزيزي أنا أضحك معاك. وعلى الصعيد الشخصي أفضل لاعب في أوروبا عام 2000 وأفضل لاعب في العالم عام 2001. بالنسبة لحياته الشخصية فهو شخص مثقف ويتقن 4 لغات، البرتغالية والإنجليزية والإسبانية والسويدية. أعرف ناس يقولوا إنهم يتكلموا 5 لغات وهم والله ما يعرفوا يتكلموا عربي. وهو أب لطفلة واحدة ويحب لبس البدلات السوداء، صع رجال عصابات هكذا. يحب موسيقى الصخرة البرتغالية والشواطئ وإحنا نحبها والكل، ويعشق سينما الأكشن ويحب المسرحيات الكوميدية مثل مدرسة المشاغبين ومحمد قحطان. لا تصدقوش. ويعشق الممثلين العالميين مثل مايكل دوغلاس وحسام الحيمي وميشيل فايفر وكاري أوتس، هذا اسمه صنصير. وجبته المفضلة البط والدجاج المقليين مع الرز، بالعربية الكبسة، وهو من أشد المتابعين لقناة ثمر، اشترك فيها الأسطورة فيجو بكله. وانت عاد تزنط علينا، لا تنسى اللايك والتعليق، شارك الفيديو مع أصدقائك الرياضيين. في أمان الله.